بالله هذا message مدام هند الشاوش. يا مدام هند الشاوش، فاش تحكي يا اخي؟ شنو انت سبب ورا شهرة العربي سناقرية؟ يا مدام هند الشاوش، العربي سناقرية معروف اكثر منك، اعلاميا معروف اكثر منك، رياضيا معروف اكثر منك، حضوري معروف اكثر منك. ايش بيك؟ ولا comme quoi عمل معك ال caméra cachée هذيك، comme quoi وليتي معناتها انت كذا وانت معناتها انت اللي عرفتيه. شيخ انا وضعك يا مدام هند الشاوش، ونعرف باش تقولي ليش بك عامل فيديو في الظلم، اموري هذيك حاجة تخصني. وبربي يا بربي الالفاظ الزايدة هذيك انا ورا شهرة العربي سناقري. انا صوتي برك كي تسمعيه ما يهمكش في واش، المهم تسمعي صوتي وتوصل لك رسالتي. انت لا انت لا لا, لا انت لا, لا انت لا امثالك ورا شهرة العربي سناقرية. وشهرة العربي سناقرية، العربي سناقرية تعرف في رئيس مستقبل سكر العربي سناقرية كان معناتها رئيس معناتها دور معناتها قيم وقيم جدا. انتوا امثالك تعرفتوا عربي سناقرية لحتى donc ما عادش تقولي حدوات من راسك، ما عادش تقولي معناتها كلام معناتها من راسك، وما عادش تقولي الكلام هذا يا بنتي. انت راك ورا شهرة العربي سناقرية لحد شيء. العربي سناقرية مشهور، شهر نفسه بنفسه. العربي سناقرية عرف على روحه بروحه. انت لا كنت في شهرته ولا حتى شيء. يزيك من الكلام هذا يرحم والديك، نحكي معاك من راس مالك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وتلهي في روحك وتلهي في سباقاتك وتلهي في الحلبة وفي الحكايات نتاعك. السلام عليكم.